السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا صفوة الله، السلام عليك يا خاتم النبيين، السلام عليك يا سيد المرسلين، السلام عليك يا رحمة للعالمين، السلام عليك يا شفيع المذنبين، السلام عليك يا أبا الزهراء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خير الدنيا والآخرة يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله على محمد وعلى وجاهدت في سبيل ربك وعبدت جزاك الله خيرا. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا رسول الله. اللهم صل على خاتم النبيين، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا خاتم النبيين، السلام عليك يا صفة الله، السلام عليك يا رسول الله، أبا الزهراء، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة وليا وحافظ وقائد ونصر حتى تسكن أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. وهب لنا رأفته ورحمته ودعاءه رحمته يا رسول رب العالمين، يا رسول رب العالمين. السلام عليك، السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليك يا رسول رب العالمين. اللهم ارزقنا خير الدنيا والآخرة، خير الدنيا والآخرة. اللهم صل يا رسول الله، السلام عليك يا السلام عليك. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وفرجنا جميعا. اللهم صل على محمد وعجل فرجهم وفرجنا جميعا. صل على محمد وعجل فرجهم وفرجنا يا مولانا عجل فرجهم وفرجنا جميعا. بسم الله Nan.